على 11:10 رجعنا لكم في المدام وجيهة. مرحبا بكم في ساعتنا الثانية، ومرحبا بالجروب العظيم اللي بحذايا من قبيله. اهلا بيك. وينك وجبش لاباس؟ عندي برشا ما ريتكش. حتى انا عندي برشا ما ريتكش. وينك وجبش لاباس؟ هذه الاغنيه قالوا لي كنتي على خاطر تحبها برشا برشا. امبارح برك نسمعوا في قريه سولكين قري حاسر. وعلى كل حال ساعتنا الاخرى في المدام وجيهة. اهلا وسهلا بكم وين ما كنتم تسمعوا فينا، وين ما كنتم زاده تتفرجوا فينا على EFM TV في تونس وخارج تونس. وعدناكم وقلت لكم ملي حطيت ساقي اليوم اللي الربح مكمل. نعم مكمل جمعة كاملة بمناسبة عيد ميلاد EFM التاسع. عليكم كان تبعثوا SMS فيه EFM على 85 801. غدوة مليون من اهداء EFM للربح. الاولاد هنيوني مليون نربحوكم مليون. صحيت. هو بعث SMS فيه EFM على 85 801 وخرج معنا في التيراج. نقولوا بونجور. صباح النور. صباح النور. اهلا وسهلا وفيك. لا عايشك يا سيدي. نتعرفوا عليك. مرحبا. حسين الغوثي من طبلبة. سامحني. حسين الغوثي من طبلبة. من طبلبة. مرحبا بيك ومرحبا بطبلبة. هكا ولا عايشك. لا بارك الله فيك. خويا اليوم الساحل كله بحذانا رابح. مالا الجو كل يوم نبعثوا نحن في لي SMS ونطلبوا ونفعها. اليوم حصلت عليكم. وقتاش بعثت الاس ام اس الاخراني هذا اللي ربح؟ بكري مع 9. اليوم بعثت 6 وامس بعثت 10. ايوا والله يعطيك الصحة. عبالك واسع محلاك لا تفقد الامل. متفادي يا سيدي مرحبا بيك. دونك انت مستمع وفي على EFM هكا ولا؟ اي كل يوم ما نقوموا بكري نحطوا يتام اختي نتعدى نتخانموا نحط اليتام في ودنيا نقري نولي ما عادش نسمعكم. شنو تقري سي حسين؟ انفورماتيك. اي هذاك علاش سلاعه. قلت لي هذاك علاش مبنك على نفسك الايامات. اي مفرهدين احنا السلاعه توا ما عادش برشا خي. انا مش نرجعوا لك وكلنا على رواحنا. يا سيدي يا EFM الدلة المستمعيها مبروك عليك يا صديقي الغالي. ربحت كوفري شيف دو بروج بقيمة 100 دينار. ألف مبروك سي حسين خويا العزيز. على شكون تحب تسلم؟ لشكون باش تهديه؟ ظاهر على خاطر امي وبابا ومرتي ونبوس بنتي برشا. ربي يفضل. صغرونا عمرها باش نشهر اليوم. تبارك الله. شو اسمها؟ مينا. أمينة. بوسة كبيرة. مينا محلاه الاسم هذا جديد. مينا ناقص ايه؟ مش جديد برشا يعني. ديجا سميتها على مرت صاحبي اللي هي معناتها مرة في 40 تو. يا خويا ربي يفضلها لك وربي يخليها لك وان شاء الله تفرح بها وتفرح بنجاحها يا ربي. اسمع لف ولا يمات ولا عوام تك لف لشكون باش تهديها الكفري هذايا؟ نهديه مرتي. يا سيدي على المباشر يا مدام. صح عليك كفري هذا من اهداء جيف دو بروج. مرحبا بيك سي حسين. يعطيك الصحة اللي شاركت معنا. ألف مبروك وشكرا جيف دو بروج. باش نقول لكم حاجة. ماني البارح لكلكت قلت أنا ما عنديش شبي ما جابوليش. اليوم جابولي. ميرسي بوكو جيف دو بروج. غير ما تغزروا لي انتوما كعبة ما تلكوهاش خاطر كثرتوا عليا. لهفتوا لي استوديو قريب تاكلوا الحيوط. البارح زميلنا مراد الزغيدي دوب ما خرج من الاستوديو عطانا ميدالي. مراد الزغيدي هذاك ما يعرفكمش ما عندوش علم بيكم. اي صح. زيتونه خضرا. تنشوف انا شنو اللي جابولي. ما احلاه كفري شباب ياسر. ميرسي بوغنجه اللي استقبلت انت جماعه توك كفري وما كليتش منه. يرحم والديك برا ربي يفضلك ان شاء الله فرحتك. يلا يا سيدي. جيف دو بروج ناتوريلمون شوكولا. ناتوريلمون زينب محلى صوت. بون ايش فيكم تخسروا لي؟ احنا ماناش نغزروا لك نغزروا الكفري والله العظيم لا تراوها كعبه. يلا نمشيو فاصل صغير وراجعين. كل يوم مع الأول في برنامج 90 دقيقة مع خلود مبروك ومع بقية أعضاء المجموعة. أنا سفيان بن حميدة باش نلقاكم كما تعرفوني ديما ما تبدلتش. يعني باش نقول كل شيء بوضوح من غير تحامل ومن غير تمسيح. MG تتمنى لكم عام سعيد. شوف النحاين شوف واللي تعدى وصار.
المسلسل اللي حقق أعلى نسب مشاهدة في تركيا، والغدر صار المتحصل على جوائز عالمية. نحبه ومنسلم فيه يوميا 48 دقيقة على نسمة قناة العائلة. أنا نحب وما نسلم فيه. أحلى ضحكة تلقاه قدام الشباك يتشحت فيه، والله يا مدام قسما بالله مريض، شوفي عيني يا مدام، والله يا مدام شوفي كراجيني جل منفوخين، والله يا مدام مريض. جيب بوك والله يا مدام، والله يا مدام بابا في ليبيا عنده عميل يخدم بابا، والله جيب امك، والله يا مدام امي تنجمش تجي امي حبله يا مدام. ها بوك عميل في ليبيا وامك حبله. انتم تسمعوا في المدام وجيهة مع وجيهة الجندوبي على EFM أحلى راديو. EFM احلى راديو، معكم المدام وجيهة. رجعنا لكم توا يا سيدي، وقيد ليه بالعاني ماهوش بشكل حتى كعبه، راه بشكلوا لي وجهي يا جماعه لهنا. ارجوكم اسكو من جديد. مرحبا بكم. باش نذكركم بالسونداج اللي سؤاله اليوم يقول: مع دخول العام الجديد انت من الناس اللي تحط اهداف باش تعمل العام الجديد، والا عايشه كيكه سبهله لا ماشي مع الماشين جاي مع جايين كيما اللي عندي من هنا على يدي ولدي صغير يلا ولدي صغير قال لك امنيتي والله ما نقعد نقولها حتى يجي 21 قال لك انا عمري كامل نحلم باش نولي غني اما ما خلطش. هذا الهدف غني بالحب نتاع امي. لا الجمله هذيك نبدا نكلموا سي محمد. انا سي محمد شو اسمه سي محمد ستيفن اللي هادي لك تليفون وخليك ماكش قاعد تخدم ونهار كامل شادد لي تليفون. وبربي يا جماعه الواحد الفيديو بربي ديما اكدوا لي عليه يحطوا لي تصويرته كيفاش يلعب راجل معرس وتاو بوه يشري له في التليفونات. لا علينا ربي فضله، ولكن انت ما تعرفش تحسن استعمال الهاتف. شكرا. وقيت توا وقيت سيريو وقيت ندخلوا في جمعيتي. في جمعيتي اليوم باش نحكيو على جمعية تريد يونيون لافنير. يحضر معنا سي محمد السيد رئيس الجمعية. سي محمد صباح النور. صباح النور عسلامة، ميرسي بوكو بور لانفيتاسيون. مرحبا بك. شنو تحسيت روحي EFM دراوينا في بلاصة أخرى. مرحبا بك سي محمد. دونك نحكيو على جمعية تريد يونيون لافنير. شنو هي الجمعية هذيا ولشكون عاملينها؟ Trade d'Union d'Avenir est basée à Fiberiz, sur la ville de Massy. Donc c'est une association. Massy اللي هي معروفة ياسر بأهاليها جماعة جرزيز فيها برشا. Effectivement, ماذا بيا نسلم على جماعة زرزيز برشا هوني وفي الخارج. مرحبا. Donc l'association Trade d'Union d'Avenir est une association culturelle à la base. Donc on organisait pas mal de journées culturelles tunisiennes Fiberiz. آخر journée culturelle, maintenant joue à peu près 4000 Tunisiens في Massy avec pas mal de chanteurs من الجنوب. Donc pour faire découvrir la culture tunisienne في فرنسا. Donc pour moi normalement on est des ambassadeurs. Je me considère. سفراء توانسة في باريس. Oui, voilà exactement. Voilà, donc on est là pour montrer notre intégration fait Faransa en tant que Tunisien, franco-tunisien, et apporter aussi cette double culture Maben Faransa au Tunis. Donc faire développer un peu l'image de la Tunisie en France. دونك ديما تعملوا تظاهرات ثقافيه فنيه. علاش ولات معناها كبرت الجمعيه وتحلت ولات فيها معناها des axes اخرين؟ Effectivement, donc depuis le confinement de mars les fêtes et bien avant. Donc on a été axé un peu notre travail sur le domaine social. كيف ما تعرفوا فما برشا توانسه خرجوا لبرا لفرنسا خاطر وضعتهم صعبه هني في تونس. دونك on a de tous les cas. فما الشباب فما حتى برشا عائلات بذرتهم حرقوا الفرنسا à travers bateaux. Bien sûr, des embarcations de fortune. Donc franchement كثروا برشا. Moi je prends l'exemple أنا من أسيلة زرزيس. Je prends l'exemple de Zarzis. Sur 120 000 habitants, il y a à peu près 70 000 habitants de Zarzis qui vivent en France. Rerfi Beriz, on doit être à peu près 40 000. Sur les 40 000, je dois compter à peu près, allez, on va dire, entre 7 et 10 000 personnes, mais
entre شباب وعائلات مغاربة كوارث. ما عندهمش اوراق ما عندهم حتى شيء. اكزاكتومون. علاش العباد وضعيه صعيبه في تونس ما فماش خدمه. سكي لا برينسيبال كوز بور موا واحد كيف يهاجر لبرا في بالو باش يلقى زاد هو الخدمه وفي بالو باش يلقى الفلوس البارادي معناها غاديك. Que ce soit un paradis fiscal. France ou l'Europe, c'est pas un paradis fiscal. Voilà. Donc, je suis connu aussi à travers l'ambassade de Tunis, consulé de Tunis. Nous travaillons depuis X années. J'organise des journées consulaires par rapport les passeports. Donc, ils viennent, le consulier à Kemla, Djil Jamaïti, et les Tunisiens, ils peuvent faire leur passeport, fi Jamaïti par exemple. D'accord. On organise pas mal d'événements, des récoltes de fonds pour des gens في تونس, plus spécialement في فرنسا ولا في ماسي. في ماسي في فرنسا كاملة pour عباد هني qui doivent faire des عمليات على الكانسير, des formations qui ici coûtent énormément cher. خاطر هني par exemple, je prends un exemple, عبد عنده un cancer. Il lui faut à peu près 10-15 millions pour pouvoir faire sa chimiothérapie. Donc avec le Mujtama al-Madani qui est très actif en France, et ben sur 2-3 jours, dès qu'on a une demande d'une famille en difficulté en 2-3 jours on arrive à récolter les 10 000, 15, 20 000 dinars. Donc نتوما تخدموا شويه على التوانسه ولا برشا على التوانسه اللي موجودين في فرنسا, وزاده تخدموا كيف على التوانسه اللي هوني اللي عندهم دي ديفيكولتي نتاع فلوس والا مرض والا يستحقوا حاجات. Exactement. Donc moi ma principale activité surtout à المواطنين بالخارج. J'y reviendrai après. Comme vous le savez tous, احنا عندنا النواب في مترشحين على فرنسا, ils sont inexistants. Là aujourd'hui je tiens à le rappeler. غير موجودين. De toute façon كيفهم اللي هنا كيف اللي هنا كيما اللي 120 مالاش بعد عليهم. Exactement. سامحني كيف واحد يترشح على فرنسا, il est là pour représenter les Tunisiens à l'étranger. D'accord. عندنا النواب هوني في فرنسا في تونس يتلاعبوا بمشاكلنا في تونس هني التوانسه اللي عايشين في تونس. Moi je prends l'exemple عن النواب اللي ترشحوا على فرنسا. عندنا مشاكل الباسبورات. الباسبورات عملت عليها حتى مظاهرات concernant الأغلاء. الباسبور في فرنسا il coûte à peu près 116 euros. 116 euros. Donc حتى الباسبور الفرنساوي اللي انت تخرج به للعالم الكل ما غير فيزا il coûte 80 euros. Il est valable 10 ans. الباسبور التونسي à 116 euros سامحني وين تمشي به؟ صحيح. وين تمشي به الباسبور التونسي؟ ما عندك وين تمشي به 5 سنين à 116 euros. أنا حاجة مش فاهمها من الدولة التونسية. On a de l'or entre les mains. المواطنين بالخارج représentent à peu près 15% du PIB tunisien. Chaque année, simplement en transfert, c'est 2,5 milliards de transferts d'argent et le Tunis. On a une difficulté sur l'investissement à المواطنين بالخارج. T'as une poule aux œufs d'or facilite l'investissement des Tunisiens à l'étranger. Moi, je vous prends l'exemple. J'ai une holding franco-américaine qui m'a sollicité pour créer une déchetterie sur le gouvernorat de Medellín. Ils ont 20 millions d'euros d'investissement. Personne ne me répond, que ce soit député, ministère. معناها تحكي لهم وتقول لهم وتوريهم وكل ما فما حتى ريبونس, ما فما يخدم معك حد. Mais normalement, il devrait avoir un bureau unique في تونس pour faciliter l'investissement. La majorité des investissements يمشوا للمغرب. فوالا وحنا نشكاو من هذا الحكايه هذه اللي ولات ياسر بيبان مسكره هذا في قطاع الثقافه كلهم يتشكاو على خاطر البابخاس ياسر معناتها ميم دون لو كولتوريل فما مشكله كبيره انه حتى الافلام اللي كانت تتصور في تونس ولات في المغرب جوست خاطر لي بابخاس اللي يحكي عليهم على الاوراق اللي يشدوا برشا وقت واللي بتحل الباب يتسكر ليه. دونك محمد بما انك حكيت لنا على التوانسه اللي موجودين في فرنسا بعد البريود الكوفيد وكل شنو وضعيتهم غادي؟ شنو هي السيتواسيون تاع La situation elle est très difficile. Je vais pas cacher que في فرنسا on a beaucoup d'aides. On a le chômage partiel. Donc حتى كان ما تخدمش تاخذ شهريتك. Il y a les aides sociales. Donc France franchement c'est un pays humanitaire. Elle reconnaît les droits des gens. Pour ça ما فما حتى اشكاليه. Mais par contre الحارق اللي حرق الفرنسا il a aucune aide. ما غير passeport par exemple. Il peut pas demander l'aide médicale. Il y a l'aide médicale qui est destinée المواطنين هذم اللي حرقوا pour pouvoir يعدوا بلاش. Carte vitale.
c'est pas la carte vitale, mais c'est une l'aide médicale, elle est destinée à المواطنين اللي ما غير كوارث. تنجم تمشي تدوي في فرنسا بلاش. وانت ما عندكش اوراق. ما غير باسبور ما يقبلوكش. اي نعرف برشا عباد aussi par exemple حتى باش يقدم كوارتو في البريفكتور. انا خدمت pendant à peu près 3 سنين en tant que مستشار نايب في dans mon département. Donc j'ai beaucoup de halakat مع بين الدولة الفرنسوية والتونسية. Donc j'arrive à faciliter les rendez-vous à l'Abed. Mais le مشكلة, je n'arrive pas à comprendre pourquoi le ministère des Affaires étrangères أعطيهم باسبوراتهم العباد. خلي يرجل أموره. حتى كان عنده مشكلة مع الدولة التونسية نهار وين يروح حاسبه. باهي دونك محمد انتوما في الاسوسياسيون لاهين بالناس هذم اللي ما نجموش حتى يداويو. Exactement. Je te prends un autre exemple. Pendant la première période du confinement, les actions justement. Je te prends par exemple une des actions et j'en suis fier. On a dû distribuer pendant la première période du confinement, à mon avis, c'est des milliers. Quand je dis c'est pas des milliers de repas, c'est Gofa Kem là, Gofa متاع جمعتين. Des milliers. تعرفيني وجهها معروفة أنا في باريس كلمة حاشاك من كلمة أنا. Surtout مع المجتمع المدني. Les gens me font confiance depuis X années. Il y a beaucoup de chefs d'entreprise tunisiens qui sont spécialisés dans la vente de produits à la restauration et qui m'ont offert des palettes et des palettes de mecs. وزعناهم على العباد محتاجة في مش كان في باريس كارمون في فرنسا. On s'est créé un réseau à travers Facebook, Messenger. شفت برشا حاجات. Voilà, donc par exemple, moi j'habite sur Paris, si la personne elle est sur Lyon et qui m'appelle et qui a besoin في وضعية صعيبة, eh ben j'appelle حبابي صحابي في ليون. En 2 minutes, une poste un message sur Facebook وما شاء الله جماعة الخارج قلبهم كبير. ديريكتومون يمشي يعاونك يحبوا بلادهم يحبوا يعاونوا. وانت جيت لتونس اليوم جيت لتونس ما جيتش يديك فارغه زاده معناها جمعيه تري دونيون افنير جبت معدات طبيه للسبيطار جرزيس et des minibus زاد كيف هكا ولا لا؟ Effectivement. شنو اخر برشا حاجات. Donc le minibus il est pas encore arrivé. Donc là il y a un autre problème. المجتمع المدني وبرشا جمعيات في فرنسا ماذا بيهم يعاونوا تونس. Je regarde ce qu'a fait بدر الدين مع اصحابنا في المانيا concernant les lits médicalisés. احنا في فرنسا j'ai promis un minibus de 20 places que j'ai déjà acheté, il est à Paris. À destination جمعية السم والبكم في زرزيس. Donc on a fait une récolte, c'est un minibus propre. Il est destiné les جمعية هذه السم والبكم في زرزيس pour faire le ramassage scolaire de ces familles en difficulté pour ma fierté à moi c'est qu'Akom Dria puisse avoir une continuité sur leur scolarité. Voilà. وجبت 45,000 masques. مازال ما وصلوش استني واجهها جوستومون. فهم علاش المشكله خاطر سي سيت بيروقراسيه هوني في تونس. جي لامبرسيون البيروقراطيه التونسيه اللي ديما تحط العصا في العجل الحاجات هذو. الديوانه معناتها. اكزاكتومون. Exactement. منين جاوا المعدات هذه؟ منين هذا الكل؟ Donc moi je vais vous lister. Donc il y a un minibus de 20 places. On a récolté plus de 52 000 masques, 1200 tests antigéniques pour pouvoir créer une journée de dépistage sur le gouvernorat de Médine. Donc ces 1200 tests, il y en a à peu près 700 qui sont déjà arrivés là à Fitounes. Des tests rapides, Des tests rapides, exactement. Donc ils nous ont coûté à peu près entre 22 et 25 000 dinars. Avec on a mettre des dons et pareil idem pour les masques. 10 oxymètres. L'hôpital de Zarzis m'a contacté pour leur acheter des oxymètres. Donc comme ça, l'Arbed, ça permet de désengorger un peu les hôpitaux. L'Arbed et ils calculent en même temps. Ils ont une petite machine qui leur permet de calculer le taux d'oxygène fait d'eux. Un lit médicalisé, à peu près 10 ou 12 fauteuils roulants. 2 fauteuils roulants électriques. Ces 2 fauteuils roulants électriques sont destinés à 2 Mouak. Wahed, c'est un étudiant en plus, Mashallah Ali, il est très intelligent. Donc, Armen la Metz, c'est pareil, le fauteuil roulant électrique, il doit coûter à peu près 3 000 euros. Kif tahsabhom يجوا à peu près 10 ملايين. وهذوما الكل وينهم محمد وصلوا ولا مازال؟ مازال ما وصلوش. علاش؟ عندي تو فوق الشهرين السلعة هذه كلها حاضرة في جمعيتي. نحب نشكر consulat تونس parce que c'est pas la faute du consulat de Tunisie.
Comme je vous l'ai dit, ici, il y a une bureaucratie في تونس. عطينا وين المشكل، وين خلينا نحكيو معاه، وين وقفت الحكايه؟ وين وقفت الحكايه؟ اللي ما بين عيد شنو اسمها الشؤون الاجتماعيه. الشؤون الاجتماعيه. Voilà, et qui doit faire le lien avec la douane. Donc on attend une réponse de leur part. Moi je n'arrive même pas à comprendre, on doit avoir plus de 300 ولا 400 مليون سلعه راكده في جمعيه alors que ici الوضعيه صعيبه في. هو لو بوت دو سو ليان، هو البوت نتاع الليان هذا انه ما تصيرش تاكساسيون على لي بريفيليج باش ما يتاكسيو. معناتها تعرف الديوانه التاكسي اي بيان سور هذاك علاش وزاره الشؤون الاجتماعيه تتدخل مع الديوانه باش ينحيوا التاكساسيون هذيك. اكزاكتومون اللي هي نورمالمون تصير في اقل من جمعه. فاسيل معناتها. اكزاكتومون Normalement, on doit faciliter les choses. Mais il y en a des. Allez, je dois sensibiliser à peu près 20-25 جمعيات صحاح في باريس ولا في فرنسا كاملة qui veulent travailler. Mais je n'arrive pas à comprendre علاش الدولة التونسية elle ne fait pas le nécessaire. J'ai l'impression que الإدارات هني في تونس يتعاركوا ما بيناتهم. Mais c'est vraiment inadmissible. Et après, pour sortir du sujet, je voulais simplement parler, moi, chaque année, il y a à peu près de 1 million de Tunisiens qui vivent à l'étranger. Comme normal, en France. En France, ouais, bien sûr. 700 000 Tunisiens. 700 000, on doit être à peu près à 800 000. Sans compter les doubles nationalités. Sans compter les doubles nationalités. Sincèrement, moi, كبرت في فرنسا, je suis franco-tunisien. عندي جنسية فرنساوية. ساعات صحابي ils me demandent mais Mohamed pourquoi علاش التعب في روحك؟ علاش التعب في روحك على العباد هذم كيف عندك دولة en face de toi qui ne t'écoute même pas et qui ne te considère même pas. Vous avez chaque année ces Tunisiens qui souhaitent rentrer في الغربة ماذا بيهم يروحوا لبلادهم. Tunisers qui proposent des tarifs entre 500 et 700 euros pour pouvoir revenir en Tunisie. Avec mon épouse, à 500 euros, on va aux Philippines. Mais c'est inadmissible. ما وضعيتنا احنا زاد صعيبه ياسر. لا حتى كان جات معناتها خاطر ديما ناخذ تونسيار كي نسافر حتى كان جا لو سيرفيس فريمون يل ميريت. هذيك تو نحكيو فيها مش مشكله. ما هو يحكي لك على فريمون التوانسه اللي يحبوا يرجعوا يحبوا يجيوا يحبوا يطلعوا على ماليهم يحبوا يشوفوا صغارهم. راه فما ناس اللي خلات صغارها ومشات تخدم باش معناها باش تعيش صغارها. انا سي با نورمال البي بالسوم هذاك الكل برشا عباد اختي وجهها ils ont pas les moyens. Ils n'ont pas les moyens. Il y a pas beaucoup de personnes qui gagnent 3-4 000 euros par mois. Femme عباد elles vivent à peu près avec un salaire médian ma peine 1200 et 1500 euros. Donc c'est vraiment très difficile pour eux de pouvoir économiser chaque char pour pouvoir يروحوا مودرتهم لبلادهم. Donc là à mon avis الدولة التونسية doit faire le nécessaire. Franchement ما نعرفش تعمل فول شارتر معناتها exactement ما نعرفش انا تونسي يروح لبلادو في جيبو au minimum 2000 euros de budget. 2000 euros de budget. Mais pourquoi ces 2000 euros ils viendraient pas les dépenser هوني في تونس وما اكثرهم اللي يبني اللي يعرس exactement. C'est de l'argent qui va pouvoir être injecté directement dans l'économie tunisienne. Pourquoi mettre des bâtons dans les roues? والله باهي برشا ناس كيف هكا توانسه عايشين البرا وعندهم حرقه على البلاد هذيا ويجيبوا ويلموا ويتفاهموا مع بعضهم وانت عليك الكاميون وانت عليك ندرا شنو حاجه بالحق ياسر محلاها. هذاك علاش نطلبوا من الوزارات ومن المسؤولين انهم يحلوا شويه هكا يسهلوا لهم باش يدخلوا الاعانات هذه اللي هي مكلفه ماهيش حاجات صغيره. معناه مش تعرف حكوك طماطم وبكوات مقرونه يحكي لك على ما نقرا في الليسته معناها 5 فوتوي 10 اوكسيمتر 1120 تيست ميني بوس دو 20 بلاس. معناها الجمعيات والصغار والكبار. دونك الرجاء من وزارة الشؤون الاجتماعية انها والديوانة انها بالحق تسرع باش الملف هذايا باش يتحل المشكلة هذه. محمد بالنسبة للناس اللي تحب تزيد تعاونكم وتحب توا اكيد سمعوك برشا توانسه عايشين في الخارج ويحبوا يشوفوا يتصلوا بالاسوسياسيون نتاعكم. شنو مثلا لادغيس ولا شنو نمرو تليفون ينجموا يكلموك مع ليه؟
Mais il suffit simplement d'aller à la page Facebook, taper Trait d'Union d'Avenir, ils trouveront toutes les coordonnées متاع الجمعية. Mais sincèrement, il y a plein de جمعيات في فرنسا ماذا بيهم يعاونوا بلادهم. Tout ce qu'on demande احنا للدولة التونسية, c'est de créer ce pont, de faciliter toutes ces donations للدولة للبلادنا quoi entre autres. C'est de nous faciliter simplement l'envoi de tout ce matériel et toutes ces donations. Voilà, c'est cette seule chose اللي احنا مواطنين عايشين في فرنسا طالبينها من الدولة التونسية. تسهل علينا باسبوراتنا, la diminution des tarifs, que ce soit du bateau ou des avions. Je peux donner un petit mot concernant Fissa. Concernant simplement la traversée maritime. Je suis fier, mon association depuis 2011-2012 avec différentes associations au Mujtama al-Madani, on a réussi à obtenir une ligne maritime à Ben Marseille ou Zerzis. Il y a un truc que je n'arrive pas à comprendre. Il y a 157 rihlet à la Goulette. Vous en avez chaque année le Mujtama al-Madani ou les Jamiyat, يتعارك هو والCTN والدولة التونسية, ils nous donnent 3 رحلات على ميناء زرزيس. Quand je vous fais le décompte على المواطنين اللي عايشين في فرنسا, c'est à peu près 65% des Tunisiens résidant à l'étranger جايين من الجنوب. Mais pourquoi pas désengorger ميناء la Goulette alors que vous avez une forte demande? أنا حاجة مش فاهمها, pourquoi tu fais 3 رحلات سامحني جو سيك جي بري بوكو دو طون. لا بالعكس, مرحبا بك محمد كونتريغ, مرحبا بك. مع احنا حبينا نحكيو ياسر على الجمعيه هذه وعلى بالحق مواطنينا بالخارج اللي يحبوا يعاونوا اهلهم وماليهم وبلادهم بصفه عامه. اكيد فما برشا مشاكل يعيشوا فيها غاديكا توانسه, ان شاء الله تتحل. سورتو المشاكل الكبيره نتاع عبد ما نجمش يمشي يداوي ولا ما يلقاش وين يبات, راهو حفظ ماء الوجه حاجه بالحق العباد لازمها تعملها. شكرا لك محمد السيد, موافق ان شاء الله نسمعوا خبر اللي لي دون هذوما وصلوا ومشاو لما ليهم. ميرسي بوكو, يعطيك الصحه. Merci beaucoup et je tiens à remercier IFM pour votre invitation et ainsi que tous les auditeurs وجماعة اللي يسمعوا فيا من فرنسا. Voilà. مرحبا بك. تحية للجنوب. احنا مازلنا مكملين معاكم في المدام وجيهة. والبارحة الساحة الفنية العربية فقدت المخرج العربي حاتم علي اللي كان وراء أهم وأفخم المسلسلات العربية كما مرايا, الفصول الأربع, زير سالم, صلاح الدين أيوبي, تغريدة فلسطينية, الملك فاروق, أمير المؤمنين فاروق عمر بن الخطاب. برشا أعمال قعدوا في الذاكرة وبرشا أعمال أثروا في الدراما العربية فنيا وحتى في التصويرة. ربي يرحمه المخرج والممثل السوري حاتم علي اللي بالحق معناها كانت وفاته صدمة للوسط الفني. باش نحكيو أكثر على حاتم علي, معنا في التليفون محمد المغراوي مدير تصوير تونسي العربي وصديق الراحل حاتم علي. محمد مغراوي, البركة فيك. بارك في عمرك يا وجيه. مرحبا بك. حبيتك تكون معايا في ظروف احسن, لكن ما نلقاش احسن منك انت باش يحكي لنا على حاتم علي. كيفاش تقبلت ولا كيفاش تلقيت خبر وفاته؟ والله يا وجيه حرقه كبيره معناتها. شو نقول لك, ما نعرفش معناتها, انا حتى التوا مانيش مصدق. انا على التصوير ومخي كله في سنيه اخرى معناتها. انت تعاملت معاه حاتم علي في اعماله كيما مسلسل؟ 4 أعمال. عملت معه 2 أفلام وعملت معه 3 مسلسلات. عملت معه عمر وقلم حمراء وعملت معه خماسية كانت اخر حاجه عملتها مع حاتم. كيفاش كان التعامل معاه محمد كمخرج؟ والله شوف, انا نعتبر انه يمكن اهم مخرج تعاملت معه في حياتي. معناتها شخص من نقيض الى نقيض, معناتها في طبعه بالبلاتو شخص معناتها حريص, ومن جهه اخرى صعيب, من جهه اخرى حنين, من جهه اخرى برشا حاجات اللي يميزوه
وثقافته بهالمهنة وتعامله مع الممثل، ويعني مدرسة كبيرة معناتها في الدراما وجهها معناتها. مش أنا باش نقول فيه أما أنا من أحسن حاجة صارت لي معناتها أنا تقلبت حياتي بمسلسل عمر. معناتها أنا كنت معناتها نخدم في حاجات برا في تونس، ومعناتها ميزي سور ان تكنيسيان تونيزيان معناتها في الوقت هذاك. كانت فرصة كبيرة، ومعناتها شخص مقدمة باش نقول لك معناتها هو اخلاقيا وانسانيا بالضبط. انسانيا معناتها انسان ياسر رائع معناتها رائع. محمد اللي حكيت عليه انت وحكاوا عليه برشا ناس يعرفوا لي هو يحب تونس، كانت عنده علاقه خاصه بتونس، وصور حتى مسلسل يظهر لي اوركيديا صوروا ما بين تونس وسوريا. اي اوركيديا هو في الفتره هذيك صوروا بين كان في رومانيا وحكيت انا وياه، انا ما كنتش معها المشروع. فهمت؟ يمكن كنت شويه طرف اني انه شجعته باش يجي لتونس كيما في عمر كنا باش نصوروا في تونس وما كتبش، وكان باش يصور في هالمشروع هذايا اللي هو كان يحضر فيه. زاد نفس الشيء عيط لي تو انا من شهر 3 جمعات كلمني اللي هو اخراج مشترك المشروع هذا اللي حضر فيه، اللي كان يحضر فيه هو ولاية حجه اسمه سفر برلك. كان مشي يتصور في تونس وبعد ما كتبش بظروف ما نعرف مجالها مشاو لمصر وكلمني يعني 3 جمعات كنت انا وياه بالمساج ونحكي له. صعيبة كبيرة علاقته تونس كبيرة ويحب تونس واكثر حاجة هو حب تونس. محمد إدريس حبه في تونس اللي هو درسه محمد إدريس في المعهد العالي، لأنه الناس اللي تجهل وما تعرفش إنه محمد إدريس قرأ حاتم وقرأ جمال سليمان وقرأ ناس كبار، مجموعة مهمة. بالضبط وما يحكيه كان معناتها على مسرحنا وعلى السينما بتاعنا كان بالخير. وإذا احنا معناتها تقنيين ولا ممثلين شاركوا في الدراما العربية ما نحبش نقول السورية بصفة، هو خاطر تكوينهم ديجا فيه تونسي شوية معناه. يحبوا البلاد ويحبوا ممثلين تاعنا ويعرفوا انه شنو لا كاليتي دي نو زاكتور لا كاليتي دي تكنيسيان. فهمت؟ وهو كان سباق وكان ذكي في النقطة هذه بالذات يا وجيه. الله يرحمه محمد مغربي وبركة فيك. البركة فيك، يبارك في عمرك يعيشك وجيه. الله غالب هذاك هو 2020. الحاجة الباهية اللي باش تتفن البارح أنا كنت على تواصل بمساعده يعني اللي هو علي يقول لي اللي باش تتفن في دمشق. هو فترة كبيرة من 2011 من معناتها كملنا في مصر. هو يظهر لي اي هو لا هو عايش في كندا، هو اكزيلي عايش في كندا وبين مصر وكندا قاعد هو. وتوا باش سمعت اللي غدوه ان شاء الله باش يكون دفن في دمشق. اذا هذا اللي سمعته. الله يرحمه وينعمه وربي يطول في عمرك محمد مغراوي. يعطيك الصحه. ميرسي بوكو. يفضلك وربي يعينك. ابيانتو ان شاء الله. دونك هذا هو حاتم علي الله يرحمه. 2020 ياسر خذينا برشا ناس نحبوهم وخذينا برشا فنانين بالحق. ربي يقدر الخير وان شاء الله اللي جاي نقولوا نحن خير. بعد شويه نشوفوا مع يوسف اخبار النجوم. نخليكم في موعدكم بالطبيعه مع الفن التونسي ونرجعوا لكم بعد. كملوا معكم حتى نص نهار. وقضايا الرأي العام بستيل EFM وكل ما يخص تونس والعالم. EFM احلى راديو. EFM أحلى راديو. المنشطين والبرامج اللي استنستوا بيهم وتحبوهم، مواعيدنا وآراء لي كرونيكور المختلفة، الأخبار في وقتها والسبور والثقافة وقضايا الرأي العام بستيل EFM وكل ما يخص تونس والعالم. EFM أحلى راديو.
اي اف ام احلى راديو، المنشطين والبرامج اللي استنستوا بيهم وتحبوهم، مواعيدنا واراء لي كرونيكور المختلفه، الاخبار في وقتها والسبور والثقافه وقضايا الراي العام بستيل اي اف ام، وكل ما يخص تونس والعالم. اي اف ام احلى راديو. اي اف ام احلى راديو، المنشطين والبرامج اللي استنستوا بيهم وتحبوهم، مواعيدنا واراء لي كرونيكور المختلفه، الاخبار في وقتها والسبور والثقافه وقضايا الراي العام بستيل اي اف ام، وكل ما يخص تونس والعالم. اي اف ام احلى راديو. اي اف ام احلى راديو، المنشطين والبرامج اللي استنستوا بيهم وتحبوهم، مواعيدنا واراء لي كرونيكور المختلفه، الاخبار في وقتها والسبور والثقافه وقضايا الراي العام بستيل اي اف ام، وكل ما يخص تونس والعالم. اي اف ام احلى راديو. اي اف ام احلى راديو، المنشطين والبرامج اللي استنستوا بيهم وتحبوهم، مواعيدنا واراء لي كرونيكور المختلفه، الاخبار في وقتها والسبور والثقافه وقضايا الراي العام بستيل اي اف ام، وكل ما يخص تونس والعالم. اي اف ام احلى راديو. اي اف ام احلى راديو، المنشطين والبرامج اللي استنستوا بيهم وتحبوهم، مواعيدنا واراء لي كرونيكور المختلفه، الاخبار في وقتها والسبور والثقافه وقضايا الراي العام بستيل اي اف ام، وكل ما يخص تونس والعالم. اي اف ام احلى راديو. اي اف ام احلى راديو، المنشطين والبرامج اللي استنستوا بيهم وتحبوهم، مواعيدنا واراء لي كرونيكور المختلفه، الاخبار في وقتها والسبور والثقافه وقضايا الراي العام بستيل اي اف ام، وكل ما يخص تونس والعالم. اي اف ام احلى راديو. اي اف ام احلى راديو، المنشطين والبرامج اللي استنستوا بيهم وتحبوهم، مواعيدنا واراء لي كرونيكور المختلفه، الاخبار في وقتها والسبور والثقافه وقضايا الراي العام بستيل اي اف ام، وكل ما يخص تونس والعالم. اي اف ام احلى راديو. اي اف ام احلى راديو، المنشطين والبرامج اللي استنستوا بيهم وتحبوهم، مواعيدنا واراء لي كرونيكور المختلفه، الاخبار في وقتها والسبور والثقافه وقضايا الراي العام بستيل اي اف ام، وكل ما يخص تونس والعالم. اي اف ام احلى راديو. اي اف ام احلى راديو، المنشطين والبرامج اللي استنستوا بيهم وتحبوهم، مواعيدنا واراء لي كرونيكور المختلفه، الاخبار في وقتها والسبور والثقافه وقضايا الراي العام بستيل اي اف ام، وكل ما يخص تونس والعالم. اي اف ام احلى راديو. اي اف ام احلى راديو، المنشطين والبرامج اللي استنستوا بيهم وتحبوهم، مواعيدنا واراء لي كرونيكور المختلفه، الاخبار في وقتها والسبور والثقافه وقضايا الراي العام بستيل اي اف ام، وكل ما يخص تونس والعالم. اي اف ام احلى راديو. اي اف ام احلى راديو، المنشطين والبرامج اللي استنستوا بيهم وتحبوهم، مواعيدنا واراء لي كرونيكور المختلفه، الاخبار في وقتها والسبور والثقافه وقضايا الراي العام بستيل اي اف ام، وكل ما يخص تونس والعالم. اي اف ام احلى راديو. اي اف ام احلى راديو، المنشطين والبرامج اللي استنستوا بيهم وتحبوهم، مواعيدنا واراء لي كرونيكور المختلفه، الاخبار في وقتها والسبور والثقافه وقضايا الراي العام بستيل اي اف ام، وكل ما يخص تونس والعالم. اي اف ام احلى راديو.
EFM أحلى راديو، المنشطين والبرامج اللي استنستوا بيهم وتحبوهم، مواعيدنا وآراء لي كرونيكور المختلفة، الأخبار في وقتها والسبور والثقافة وقضايا الرأي العام بستيل EFM، وكل ما يخص تونس والعالم EFM أحلى راديو. EFM أحلى راديو، المنشطين والبرامج اللي استنستوا بيهم وتحبوهم، مواعيدنا وآراء لي كرونيكور المختلفة، الأخبار في وقتها والسبور والثقافة وقضايا الرأي العام بستيل EFM، وكل ما يخص تونس والعالم EFM أحلى راديو. EFM أحلى راديو، المنشطين والبرامج اللي استنستوا بيهم وتحبوهم، مواعيدنا وآراء لي كرونيكور المختلفة، الأخبار في وقتها والسبور والثقافة وقضايا الرأي العام بستيل EFM، وكل ما يخص تونس والعالم EFM أحلى راديو. EFM أحلى راديو، المنشطين والبرامج اللي استنستوا بيهم وتحبوهم، مواعيدنا وآراء لي كرونيكور المختلفة، الأخبار في وقتها والسبور والثقافة وقضايا الرأي العام بستيل EFM، وكل ما يخص تونس والعالم EFM أحلى راديو. EFM أحلى راديو، المنشطين والبرامج اللي استنستوا بيهم وتحبوهم، مواعيدنا وآراء لي كرونيكور المختلفة، الأخبار في وقتها والسبور والثقافة رجعنا لكم بعد الربوخ التونسي ل 11:50 دقيقة. لقيت هذايا وقيت أخبار النجوم مع جوزيف. زابينج. يلا يا سيدي، اهلا وسهلا. اهلا وسهلا بكم، مرحبا بكم في اخبار النجوم، الاخبار اللي ما تهم حتى حد من الناس كل تحب تعرف. خبر الاول صدقوني ما يهم حتى حد سور. اما اثار غضب كبير من اللي فان نتاع مسلسل حريم السلطان، وخاصه اللي فان نتاع السلطانه هويام، هذيك الممثله الجميله التركيه الالمانيه مريم أوزردي. تنشر البارح صور وهي حامل، تنجموا تشوفوهم على EFM TV. اما الاب مجهول، وهذا اللي يخلي البارح مواقع التواصل الاجتماعي الكل تشتعل بالرسمي، شعل فيها النار لي ريزو سوسيو الكل على الحكايه هذيا. اما انا باركونتر فرحان على خاطر المنتوج التونسي قاعد يتصدر، معناتها فهمت، هما يجيبوا لنا الافلام الاتراك ونحن نعطيهم الافكار بتاع عايش عطيه. اللي بعده الاخبار الثاني كيف يهم جماعه كره القدم اللي يحبوا الكره، سينو كما تحبوش كره زيد ما تسمعوهاش. كريستيانو رونالدو اللي توج في دبي بجائزه لاعب القرن 21 في مؤتمر دبي الرياضي. في الانترفيو نتاعو غادي سالوه على كريستيانو رونالدو جونيور ولده، وقالوا له كان نهار من النهارات يتصور انه باش يكون كوارجي كبير كيفه. قال لا، مازال ماهوش حاضر، مازال يشرب في الجازوز وياكل في الشوكولاته وياكل في الفريد، ويعرف اللي الحاجه هذيا تنرفزني. اما مازال عمره 10 سنين، دونك معناتها يعيش في طفولته عادي. عنده بوتنسيال كبير في الكوره ولده. بالحق عنده بوتنسيال كبير في الكوره، قال هو وشفناه في الفيديوهات. وقال زاد قراي معناتها يقرا على روحه، قال حتى كما طلعش كوارجي ماذا بيا يطلع طبيب، معناتها امنيه كل اب، حتى انا بابا حبني نطلع طبيب. انا معناتها كي شفت المنيو اللي عطاه كريستيانو رونالدو يحكي على الجازوز والفريت والكوكا كولا، معناتها نقول كريستيانو رانا احنا عندنا كورجي في تونس تاكل فيهم الحاجات هذو. والشيشه من بعد لونترينمون صحيح. باش نقول لك انا فما شيشه زاد الزدر. نجيتكم تو خبر ما يهم حتى حد، ومن بعديك تو نعطيكم خبر يهمنا شويه. الخبر هذا يهم الممثل سيلفستر ستالون، اللي ما يعرفوش هو روكي بالبوا في فيلم روكي ورامبو زاده. فوالا شو انا رامبو السيد ربي يزيدو، كنت ننطقها كما وانا صغيره نطقت. السيد هذا ربي يزيدو وربي يعطيه 35 مليون على دار شراها 1230 مليار توانسه. معناتها الدار هذه في بالم بيتش في فلوريدا، معناتها 1226 متر مربع الدار، المساحه نتاعها. تبارك الله. نتصور صباح ما فماش امبوتياج على السال دو بان، على خاطر فما 12 سال دو بان. فما سال دو سبور كبيره اكبر من سال دالي اللي حاضر فيها، اكبر برشا، وبيسين وسبا وزوز دو ميزون دامي، معناتها ما تباتش في الجرايه عنده، فهمت؟ عنده دار كامله، فهمت؟ شومبر دامي. صحيح. وهذا دار دامي في بالي هذا الكل فيو سور مير. فوالا تصوروا انتم.
هذاك هو الناس هذوما المشاهير والغنية برشا سي نورمال تبدا عندهم حاجات كيف هناك مش حاجة. اي انت فاش بغطوا في لي سال دو بان 12 سال دو بان مرحبا بيه. عندي البارح جاب لنا واحد عنده 10 هكتارات واليوم 1000 واش يحمس فينا كرونيك فقيره. الخبر الاخر يهمنا برشا، يهم الفن التونسي. سبق وحكينا على الاخبار هذيا واش كان تتذكروا تاعنا جمعتين ولا ثلاثه انه فما نقابه قاعده تحضر نقابه الفنانين التونسيين اللي هي الدريم تيم نتاع النقابيين. معناتها تسمع انت الاسامي على راسها الاستاذ لطفي بوشناق والكاتب العام تاع النقابه هذيا هو صابر الرباعي. قلت لكم نقابه دريم تيم معناتها يكوروا وحدهم. دونك نبيها كراولي، غازي العيادي، نور شيبه، حاتم الجيزاني، هذوما الكل في النقابه هذيا. ان شاء الله يخدموا خدمه باهيه وربي يوفقهم ان شاء الله. مهم النقابات راهو في القطاع الفني سواء الغنائي ولا المسرحي ولا السينمائي، خاطر تنظم. اول حاجه تنظم، ثاني حاجه مشاكل الفنانين راهو يلزم شكون يتلهى بها بالحق باش الفنان ما يبداش هكاكا وحده يبدا يدور عنده مشاكل ماديه والا يبدا عنده مشاكل نتاع انتاج والا اي حاجه. يلزم النقابه تنظم القطاع، مهم برشا زاده، وتنظم فلوس القطاع وتنظم شكون الدعم، شكون ياخذ وشكون ما ياخذوش قداش. هذه الكل النقابات المهمه والسيريوز لازمها تكون تخدم الخدمه هذه. تفضل. وباهي برشا انه يكون موجود اسامي كبار هكا خاطر باش توصل النيفو التجربه زاده التجربه والنيفو اللي وصلوا له هما سور راهم تعديوا برشا مراحل، منهم مراحل بتاع مشاكل وكل شيء. لا وشافوا ومشاوا وعاشوا في برا والنقابات زاده الخارجيه نتاع معناها تعاملوا معاهم. كما نشوفوا مثلا نقول لنا البنات في مصر راهو يمثلوا داكوردو، لكن النقابه المصريه راهي فارضه عليهم انهم يخلصوا كيما الممثلين المصريين. كل ممثل مصري باش يعمل انتاج سينمائي ولا تلفزيوني راهو يعطي للنقابه طون. الاجانب يعطيوا اكثر من المصريين. شفت بيان سور بالطبيعه مالا كيفاه النقابه باش يولي عندها فلوس باش تنجم تداوي الممثل الفلاني والا باش تعاونوا في انتاج اذا كان هو ماهوش قاعد يخدم لازم تبدا عنده فلوس اكسترا. زاد النقابه راه مش كان نتاع عرك ومعروك لا نتاع يلزم تتحل مشاكل كبيره واحنا حاره. معناها كانت تنظم الحكايه الناس كلها ان شاء الله يبداو عايشين مستورين. شكرا ليك يعطيك الف صحه. ما عادش برشا في حلقتنا اليوم. نحب نفكركم اللي الدلال ما يوفاش، ما زلت اخر رمق في هذا اليوم هذه الحصه. ما زلنا الربح معنا ديما موجود في اي اف ام بمناسبة ويربول تونيزي لو نيميرو 1 مونديال دو ليلكتروميناجي. يودكم بكادو يعمل الكيف في العيد ميلاد التاسع الاي اف ام. غدوه في الراف ماك تنجموا تربحوا معنا فور انكاسترابل اكي بي. هذاك فور ملتي فونكسيون بالافيشور وقيمته 1399 دينار. دونك تنجموا تدخلوا على باج فيسبوك ويربول تونيزي تشوفوا الكادو هذا وتزيدوا تاخذوا فكره بيان سور على الجام الكل نتاع لي فور انكاسترابل. الربح سهل ماهل يعيشكم. اسمعوني مليح، تبعثوا اس ام اس على 85 811 تكتبوا فيه اي اف ام باش تخرجوا معنا في القرعه وتكونوا من الرابحين. شوف كيفاه مسألة. يا سيدي محلاه عيد ميلادي بداياتي وحدي بداياتي. نكملوا حلقتنا بريزولتا سونداج اللي سألناكم فيه. مع دخول العام الجديد انت من الناس اللي تحط اهداف باش تعملها في حياتك في العام هذاك والا لا؟ دونك 40% من التوانسه قالوا اي نحطوا اهداف في حياتنا مش كيما حسيلو، و60% قالوا لا اللي هذا ينتمي ليهم يوسف. دونك باهي برشا راهو كي تعمل هدف تقول لنا 2021 مثلا بالوضعيه هذه بكذا يلزمني نوصل نعمل كذا. تفضل. انا فاهم السونداج هكا كيما قاعده تشوف اللي قالوا لا اكثر ولا
اي اللي قالوا لي خاطر الاهداف ما تتعملش كي يبدا العام، معناتها لازم تعمل الهدف نتاعك ينجم يقعد اكثر من عام، على انت تعملوا في عامك هاو. انا اهدافي تقعد على 15 سنين معناتها. باهي انت شنو الاهداف نتاعك يا سيدي؟ والله الحمد لله يا ربي، انا كي بديت نعمل في فيديوهاتي على الفيسبوك كان الهدف هذا تو الموجود تو لازم نكبروا، معناتها عندنا اهداف اخرين. انا الهدف نتاعي اني نتخلص منكم توا وكفانا كفانا كفانا. تعبتوني يعطيكم الصحه، ولكن تعبتوني. شكرا لكم مستمعينا اللي قعدتوا معنا وشاركتونا الحديث وشاركتونا لي غبغيك نتاعنا من 9:30 حتى نص النهار. شكر كبير فريق البرنامج، شكرا امين سعيدي، امين ابو غنجه في الاعداد، كنزه وسليم في EFM TV، محمد مرزوقي في السيت. شكر كبير ليكم الكلكم. نذكركم اللي راهو برش ربح مازال يستنى فيكم كيف غدوه، راهو مازال فما مليون من اهداء EFM وبرشا برشا برشا جوائز اخرى. انا نقول لكم ان شاء الله كل عام وانتم حيين بخير. غدوه مانيش باش نكون معاكم ونبوسكم برشا ونقول مبروك للي باش يربحوا غدوه، ونقول تابعونا واقعدوا معنا الاولاد. الى اللقاء. تهنا على البرنامج. شكرا لكم. يلا يا سيدي نخليكم مع الست، نقول لكم شهية طيبه، ونقول لكم ان شاء الله كل عام وانتم حيين بألف ألف ألف خير وبرشا بوسات.